قال الذي زين المعاني قطفها، أمثال مبداها عن الشك مفرود. قال الذي زين المعاني قطفها، أمثال مبداها عن الشك مفرود. أمثال عنهن قاصر العرف يفها، من حيث درب العرف طلعات وصعود. لو كل من قال المثايل عسفها، ما صار نقصا بالمعاني ولا زود. والبندق العوجة تجنب هدفها، لصار منظرها عن القطر مصدود. وغاية جميع الخلق ما حد عرفها، رضا جميع الخلق ما هو بموجود. لا شك تدي كل نفس نصفها، ترى كلام العدل يظهر له شهود. من رابع العاقل لنفسه صرفها عن تيهة، يشقى بها ما بها فود. اسمح عن اللي تيهته ما عرفها، يمكن يرد اليلقى الدرب مسدود. ما كل جويد تبعها خلفها، لابد ما يخلف حمد سيرته حمود. كم واحد يمت جدوده نسفها، على الشمال ورد مع دربه ورود. لومي على راعي مماش حرفها، عن درب ابوه ودرب جده على الجود. ما حد تصاريف الزمان اكتشفها، تغيرت سلم على الخلق مقدود. دنياك بالقفلات يضرب صلفها، لمحة بصر ما له سنة برق ورعود. إن اقبلت قامت تمشط زلفها، هنوف عرس طيبها المسك والعود. وندبرت شفت الكدر من حرفها، تمسي تسيد وتصبح الصبح مسيود.